دور البرد الصعب الأيام دي، وعندك بتشتكي من حساسية الأنف وضيق التنفس والسعال الحاد اللي ما بيخلص والرئة مليانة بلغم عايز يطلع، هنجيب معلقة باجوني وقطعة قشر برتقان وقطعة زنجبيل فريش، ولو ما عندناش نجيب ربع معلقة زنجبيل مطحون وعودين قرنفل بس وربع معلقة مرمرية، ونحط عليهم كوباية مية بتغلي ونغطيها، ولما تهدى نصفيها ونشربها يوميا. هتعالج كل الأعراض دي وتنتهي وتختفي تماما.